لك ولك يا نوفل. هذا هو. اكمشة قبل ما ينهزم. على مالا. امشي معي، مرتك اشتكت عليك انك ضربتها. انا اشتكيت علي؟ ليش شكيت علي؟ شوفي نفسك من داري. لك انا ضربتك؟ انا بحياتي ضربتك لك يا عنود؟ ضربتني، ضربتني وكسرت يدي بعد. لك انا كذابه يا سيدي، لا تصدقوها، لا تصدقوها، هي كذابه. حبيبي هذا الحكي بتحكيه بالمخفر، شري. لك كذابه يا سيدي، كذابه، بسيطة يا عنود. اقول ما تطلع قبل ما تخلص الحلقة الاخيرة. لك يا لطيف يا لطيف يا لطيف، النسوان شو حالك خفيف. لك امشي، لك عملك على الجاكيت مشان اسنانك. امشي خلصني. يا بعد شبدي ما هي بس.